في هذا الفيديو سوف نتعرف على أهمية نهر النيل بالنسبة للمصريين القدماء. نهر النيل هو الأساس الذي قامت عليه الحضارة المصرية القديمة، وازدهرت على ضفافه الزراعة وكان سبب في الاستقرار بالنسبة للمصريين القدماء. ترجع أهمية نهر النيل بالنسبة للمصريين القدماء إلى العام 6000 أو 5500 قبل الميلاد، حين اضطر المصريين القدماء اللجوء إلى نهر النيل بعد أن كانوا يعيشوا على الهضاب والجبال في صحراء مصر. لتوافر مصدر الماء والطعام على ضفاف نهر النيل، بدأ المصريين القدماء الزراعة وإنتاج الحبوب مثل القمح والشعير في بداية الأمر، واعتنوا بتربية الماشية والماعز والأغنام، وقاموا ببناء مساكن من الطين والخشب على ضفتي نهر النيل. كان نهر النيل سببا في ظهور التجمعات السكنية على شكل قرى صغيرة على ضفتيه، وتطورت أشكال الحياة وبداية ظهور الحضارة المصرية القديمة. بفضل نهر النيل انتهت حياة عدم الاستقرار والتنقلات والبحث عن السكن والطعام والمناخ المناسب بالعصر الحجري الحديث، وتطورت أشكال الحياة وتطورت الصناعة أيضا. من الممكن ألا يكون هناك ترابط عند بعض الناس بالزراعة والصناعة، ولكن حين يعيش الإنسان ببيئة مناسبة يجب بها المياه والطعام والمناخ المناسب، يمكن وقتها تطور الصناعة، على عكس إنسان يعيش بالجبال والهضاب ومناخ متغير ويحاول البحث عن الطعام والمأوى، فلا يمكن أن يبدأ فكره في تطور الصناعة. فكل ما سوف يقوم بصناعته بالحياة بالصحراء الجرداء هو بعض الأدوات البسيطة البدائية التي قد تساعده بحياته الغير مستقرة. فيعود ازدهار الحضارة المصرية إلى نهر النيل وانتشار الزراعة في الدلتا والفيوم ومصر الوسطى. بالعصر الفرعوني وهو عصر الأسرات، قدس المصريين القدماء النيل بسبب أهميته للحياة لكل من يعيش على أرض مصر، وجعلوا منه إله واسمه حابي، بمعنى السعيد أو جالب السعادة. وجد العلماء في بعض النصوص المصرية القديمة أن النيل يبدأ فيضانه في أول السنة المصرية التي توافق ظهور النجم سوتس في فصل الصيف في السنة المصرية القديمة. ازدهرت الزراعة حول نهر النيل خصوصا في الدلتا ذات التربة الخصبة التي تكونت بفعل التقاء روافد النيل، مما أدى لتراكم طبقات من التربة الغنية على ضفافه، وهو الأمر الذي تنبأ به المصريين القدماء وعرفوا فوائده فاستغلوه في الزراعة. كان الفراعنة ينتظرون الفيضان الكبير الذي كان يحدث مرة كل عام، وسجلوا أيامه وراقبوا ارتفاعه وانخفاض منسوب المياه الذي ارتبطت به قيمة الضرائب التي كانت تجني من المزارعين. فحين كانت تغطي حقولهم بالمياه والطمي، كان يبدأ موسمهم الزراعي، فقاموا ببناء السدود حول نهر النيل وحفروا الترع من أجل الري كالترعة الطويلة التي كانت تجر منها مياه النيل إلى منطقة الفيوم المعروفة باسم بحر يوسف. اعتاد المصريين القدماء على اعتبار نهر النيل المورد الأول لحياتهم وأرزاقهم، فإن تأخر الفيضان امتلأت المعابد بمن يؤدون الصلوات وتقديس القرابين للآلهة على أمل أن يجود النيل بفيضانه كالمعتاد.